من طبيعة الحال آمنت بالفكرة ديال إحياء التراث وتقديم التراث على مستوى عالمي. يعني هو جمع الشتات إذا بغيتي تقول ديال كل الأشياء التي استمدت جذورها أو البوادر ديالها من التراث الأندلسي. فالريبرتوار ديالي كان من طبيعة الحال فيه قصائد كاينه في تركيا، قصائد كاينه في اليونان، قصائد في اسبانيا، في البرتغال، في يعني ايطاليا، فرنسا، جنوب فرنسا. كل هذه الاشياء هذه جمعتها في الريبرتوار ديالي وبديت كنشتغل عليها. اشتغلت عليها نظريا اولا، هي المقاربه ديالها من ناحيه الشعر الى اي حد انها متشابهه مع الموسيقى الاندلسيه، الى اي حد انها متشابهه مع الجزل وكذلك مع الموشحات. من كنقول كانتيغا فهي كلها موشحات، عندنا اكثر من 400 موشح. وشنا هي الخصوصيات وفين كتشابه وفين كتطابق وفين ما كتشابهش. اذا حاولت انني نعتمد على لي مينياتور، ما يسمى بالمنمنمات. هذيك لي مينياتور هي اللي كتعطيني فعلا كيفاش كانت هذه الكانتيغا، كيفاش كانت كتأدى، وكيفاش انها الفونسو الحكيم اطلب انها تعمل او تغنى او تأدى على منوال الموسيقى الاندلسيه. فاش تنسمعوا الكانتيغا كنجبروها انها تحرفت الان، لانها كتعزف بآلات ماشي عربيه، ماشي انا كنحب نقول اندلسيه، ماشي اندلسيه مسلمه. لان كما قلت لك المصير ديال ديك الريبرتوار كان بحال المصير ديال الاندلسي، يعني الجذور ديالو خصها تمحى ما تبقاش. انا بالنسبه لي خديت على عاتقي، وهذا هو اللي غادي يخليني انني نفكر في تاسيس فرقه ارابيسك للموسيقى الاصيله. وهي من بين الاهداف ديالها هو البحث في هذا التراث الاندلسي المتوسطي، وكذلك تقديمه للمتلقي بشكل اصيل، يعني كيعتمد على التاصيل، هو الارجاع له الالات الاصليه اللي كان كيتادى تاريخيا. فاش كنجبروا مثلا ان المينياتور مثلا ديك المنمنمه هما موجودين اما في الجدران، اما مثلا كانيه كتجبرها ببعض المتاحف، كتجبر ان المورو الكريستيانو هي الخوديو، اليهودي والمسلم والمسيحي قابطين كاملين جالسين كل واحد والزي ديالو، ولكن الالات كاملين الالات عربيه. ما كاينش شي اله تما، كاين الرباك اللي هو الرباب، كاين السالتوريوم اللي هو القانون، وكاين العود. جميع ما جبرتش انا شي قطعه كانت كتادى بشي اله، شي سيمفونا ولا شي اي اله غربيه اللي الان هذا الريبرتوار كيغنيوه جميع هذه، ولكن بهذاك الالات ماشي اصليه. انا بالنسبه لي اللي كنقول على الاقل ما كايناش وثائق باش نقدر نوصل هذا التراث كما ونقول للناس راه هكذا كان كيتادى. على الاقل غنوصل لهم الروح ديال العمل انه بآلات عربيه. حتى من ناحيه ديال الاداء ربما تنشوف راساتي انا كصوت مغربي عربي، يعني فيه كل هذه المكونات. على الاقل غادي نقدر نادي الكانتيغا بواحد الروح قريبه لنا حنا اكثر، هي قريبه لنا حنا اكثر، يعني اندلسيه اكثر ما هي غربيه. فالفكره هي اجتمعنا وكونا هذه الفرقه. بطبيعه الحال معايا الاستاذ نبيل أقبيب، هو عازف كمان متمكن ومعروف ما شاء الله عليه. تجربته كذلك من ناحيه الموسيقى الشرقيه، يعني حاولنا اننا في ارابيسك تكون فيها كل الاعضاء هما عازفين ممتازين، يعني متفردين، وفي نفس الوقت كل واحد فيهم جاء من واحد المدرسه اللي ممكن تثري له هذه التجربه ديالنا. انا ما جيت من مدرسه ليريكيه اللي هي الموسيقى الكلاسيكيه الاوبراليه، وبطبيعه الحال في ودني كاين التراث، لان انا مغربيه قبل كل شيء. عندي الموسيقى الاندلسيه وعندي غناء الفقيرات وعندي بزاف ديال الحميجات اللي هي كاينه في الحضره. كاين معايا الاستاذ هشام الزبيري، ولا وعازف عود، وبطبيعه الحال عنده معرفه شاسعه في التراث الاندلسي، يعني في الغناء الاندلسي والموسيقى الاندلسيه المغربيه. كاين رشدي المفرج اللي هو
مدرسة أندلسية عربية شرقية متأثرة بما هو تركي. عندنا كذلك عازف الناي معروف ما شاء الله عليه هو سي مصطفى حكم. معنا إيقاعات كذلك ما دخل لهم نقولوا ديال الإيقاع سي محمد الخليفي اللي هو ولكن حتى شي واحد فيهم كيفرض نفسه يعني من ناحية التخصص ديالو، ولكن في نفس الوقت كيدخل العالم الآخر. كنحاولوا أننا التجربة ديالنا كل واحد فينا كيدخل كيتقاسم تجربته مع التجربة ديال الآخر باش نقدروا نعطيو شي حاجة متميزة. أسسنا الفرقة في 2004 وخرجنا للوجود في 2005. من 2005 وحنا متواجدين الحمد لله في الساحة المغربية في الساحة العربية، ووجودنا أكثر هو يعني في إسبانيا في الدول الغربية دول أوروبا حنا متواجدين. والفرقة حاضرة يعني بالأبحاث ديالها حاضرة أنا كنتكلف من طبيعة الحال من الجانب ديال البحث، وكنجلسوا كنتناقشوا الافكار وكيفاش هذه الفكره هذه متى غادي نخرجوها، وكيكونوا حتى هما عارفين الرساله ديال هذاك العمل اللي حنا كنشتغلوا عليه. فاشتغلنا على ريبرتوارات مختلفه، ولكن بداك الطعم دائما حاضر، ديك الموسيقى المغربيه الموسيقى الشرقيه الاشياء ديالنا حنايا باش يكون متميزه على ما هو موجود في الساحه. فالشريط ديالنا اندلسيه من ضفه الى اخرى الحمد لله اللي جاتو شركه اسبانيه واللي متعارف عليها وتنشر في واحد مجموعه ديال الفضاءات في اوروبا. فعلا فنيا تجاريا ما جنيناش منه شي حاجه كثيره، لان كان الهدف ديالنا هو نتغلبوا على المصاريف ديالو فقط. وفضلنا مع المنتج ان يبقى عندنا باش نبقاو اما نهديه واما زعما ما ربحناش فيه، ولكن الربح اننا ربحنا جمهور واسع، جمهور كيحترمنا الحمد لله. حاضرين في الفضاءات اللي احنا الحضور ديالنا مؤخرا في مهرجان فاس اللي كان مشروع مشترك مع عازفين من اليونان من ايطاليا اسبانيا ارمينيا اللي هو من البشرة الى عرفات اللي احتفى كذلك كانت تجربة جيدة. اشتغالنا كذلك اننا كنشتغلوا على اللغات كثيرة وعلى تلوينات مختلفة وعلى ايقاعات مختلفة. هذا هو الهدف، وأننا نقدم لك تراث أندلسي فيه جميع ذلك المؤثرات كيحكي ديك الرحلة اللي عمل أنه نشأ في الجزيرة الإبرية، نشأ في الأندلس، ومن بعد دخل المغرب وداز لتونس الجزائر وصل سوريا وعمل رحلة عبر البحر الأبيض المتوسط. إذا أنا بقيت دائما تعرفت بصوت متوسطي كيحتفي بالموسيقى المتوسطية. وفي كل مرة يعني كنجبر واحد المعلومة جديدة وإلا كنوظفها في العمل ديالي.